السلام عليكم يا بنات. من شوية كان في واحدة زميلتنا في الجروب نزلت ان هي بتستخدم نفس المسحوق ونفس المية دورتين ورا بعض في الغسالة دي. فناس كتير ردت عليها في الكومنتات ان هي مش فاهمة ازاي. فانا رديت عليهم بكومنت في فيديو بيشرح ازاي نعمل كده. بس مش كل الناس شافته، والادمن طلب مني ان انا انزله في بوست لوحده في الجروب يعني. فانا استغليت الفرصه ان انا كده كده هعمل بوست، فقلت ان انا اقول لكم كل حاجه عن الغساله دي، لان انا كنت زيكم في الاول كان في مشاكل مقابلاني فيها، وبالذات ان انا كنت عروسه وما كانش قدامي فرصه ان انا اغيرها يعني. ففضلت اجرب لحد ما ثبت على الحاجات اللي هقولكوا عليها. في الاول طبعا احنا كلنا كنا بنستخدم الدورة العادية، وبندوس ستارت وعادي مفيش اي مشاكل. بس كلنا طبعا لقينا ان الغسيل بيطلع مش نظيف، وبالذات الابيض بيطلع مصفر خالص مهما حطينا له اي حاجة او كلور او فهقول لكم هنعمل ايه، الطريقة اللي هنغسل بيها. بس قبل ما اقول لكم على الطريقه، في حاجه بسيطه عايزه اقول لكم عليها، مش عارفه انتوا عارفينها او لا. في فلتر جوه الغساله اهو. ده المفروض يتخلع كل اسبوع ويتنضف. تمام. في سهم تحت اهو، المفروض ان انت بتفتحي كده زي ما انا فتحت، المفروض ان هو بيتنضف. بصي اللي جوه ده وبر طالع من الهدوم بتاعتنا. او لو كنتي بتنسي مناديل جوه الهدوم جوه الجيوب يعني، فالغساله بتحوشه جوه الفلتر ده، فالمفروض انتي بتنضفيه كل اسبوع عشان خاطر لما تيجي تغسلي مره تانية ما يعملش الوبر ده على الهدوم اللي بعد كده. فبتغسلي عادي، بتفكيه زي ما انا فكيته، وبتحطيه تحت الحنفيه وبتغسليه كويس جدا جدا. وبعد كده بتركبيه. هما قطعتين بس دي بتنفصل، بس انا مش عارفه افصلها لكم قوي عشان انا بصور بايد واحده. وبتركبيها زي ما انا هعمل كده، وبعد كده بترجعيها مكانها تاني اهي. تمام. بعد ما ركبت كده انا حطيت الهدوم بتاعتي المفروض اللي هتتغسل. هقول لكم نعمل ايه. بندوس اون. تمام. وبعد كده بشوف الدورة بتاعتي، انا بغسل على تقيل لان انا الهدوم بتاعتي كتيرة، فبغسل على تقيل اللي هي دورة تقيل. بعد كده المفروض ان هي ظابطة نفسها على الدورة دي. انا لا، انا مش عايزه دوره كامله، انا عايزه اغسل بس عشان خاطر تنضف لي الهدوم. فبدوس هنا وبختار يا اما 4 او 8 او 12. انا بعمل متوسط 8 لان هدومي لا نضيفه قوي ولا وسخه قوي، يا دوبك اللي هو العادي يعني. لكن اللي عنده اطفال وهدومها بتبقى مش نظيفه متوسخه جامد، فبيدوس على 12، بيعمل اللي هي 12 دقيقه، اللي هو حاجات خفيفة. لو انت حاطة طرحك او الهدوم الخروج بتاعتك انت اللي بتطلعي بيها بره بتكون نظيفة، ما الا ان هي بتكون سواء تراب او ريحة عرق او ايا كان، بتعملي على الاربعة والمسحوق هيقوم بالباقي يعني. بعد ما ظبطنا دي، المفروض ان انا المفروض ان الغساله بتظبط مستوى الميه لو عاملاها على ضبط تلقائي. فاحنا دلوقتي احنا اللي ظبطناها بايدينا، مش برنامج كامل، فبالتالي احنا اللي هنظبط الميه بتاعتنا لنفسنا. فانتي هتشوفي كميه الميه اللي انتي عايزاها. انا بحب الميه تغطي الهدوم عشان خاطر تشطف كويس من المسحوق، ما بقاش فيها رواسب والكلام ده كله. فبعمل ايه؟ فبعملها على دي او دي، على كمية الهدوم بتاعتي يعني. وبعد كده المفروض ان انا بدوس ستارت. هتبتدي الغسالة ان هي تسحب المية بتاعتها. طيب انا لسه ما حطيتش المسحوق ليه بقى؟ لان انا المفروض ان الغسالة هي اللي بتحدد لي المسحوق اللي انا محتاجاه. هنا مكتوب 1.4، يعني ايه؟ المفروض في معلقة معيارية بتيجي مع المسحوق بتاعك. انا المسحوق بتاعي مش بيجي معاه معلقة معيارية، فالمفروض دي تعادليها ازاي بالمكيال بتاعنا اللي احنا بنعمل بيه الكيك والحاجات دي كلها، اللي هي دي. تمام. انت هتبصي، انا بستخدم جل، بستخدم يعني برسيل جل ايا كان نوعه، مش بستخدم باودر. فانتي في الكتيب بتاع الغسالة لو موجود عندك هتطلعي تشوفي 1.4 دي موجود قدامها قد ايه مليمتر، وتعايري بدي وتحطي المسحوق في الدرج تاني. في كتيب جاي مع الغسالة، المفروض ان انت في جدول كده لكل كمية مسحوق. تمام. قدامها بما يعادله من المليمترات، لان احنا ديت المعلقة مش موجودة، فانت هطلعها بالمليمتر. تمام. وديت للي عنده المكيال ده هتلاقي فيه ان هو
في ثواني اهو 125 مللي، لو باينه هي مش باينه، 125 مللي. فانت هتشوفي قد ايه وتعايري بيها وتكبي في الدرج. كده خلصنا موضوع المسحوق، وهتقفلي الغساله بتاعتك. تمام. والمفروض ان هي هتغسل. انا هسيبها، هحط المسحوق وهسيبها تغسل وهرجع لكم تاني. اهي يا بنات، المفروض ان هي خلاص دي اخر دقيقه في الغسيل. وبعد ما هتفصل هوريكم ان الميه والمسحوق لسه زي ما هما، وهنعمل ايه تاني. على ما تفصل نسيت اقول لكم ان عندكم هنا الميه بارده او دافيه او سخنه. انت اللي بتحدديها. انا ما بعملها، يعني عاده بعملها على الدافي، ما بعملهاش سخنه غير لو كان الغسيل في بقع او هدوم البيضه بتاعت ابني الصغير. فبعملها عشان خاطر يعني ان هي تعقم لي الهدوم والكلام ده كله. فهتفصل الغساله دلوقتي وهقول لكم نعمل ايه. اهي المفروض ان هي خلصت. هتفصل ونفتح الباب ونشوف الميه والمسحوق. تمام. هنفتح دلوقتي الهدوم اهي، والميه بالمسحوق زي ما هي. شوفي هدومك لقيتيها نطفت وراضية عن المستوى اللي هي وصلت له، خلاص هنعمل دورة. لقيتيها ان هي لسه محتاجة حاجة كمان، يبقى تعيدي اللي احنا عملناه قبل كده. لكن انا دلوقتي انا مش محتاجة حاجة، مش محتاجة ان هي تعمل لي حاجة تاني، لان انا قلت ان الهدوم نظيفة. فخلاص هعمل دورة كاملة. الدورة الكاملة زي ما بنعمل. تمام. تقيل. انا هنا هعملها برضو على 8، هخليها تلف دورة كاملة. هعملها على 8 دقايق ومرتين شطف و5 دقايق عصر. انا مش بحب اعملها على 9، لان انا لاحظت ان الغسالة لما بعملها على اعلى مستوى في العصر بترزع وتخبط جامد، وبحس ان هي هتدخل عليها الاوضة. يعني بهون عليها وبهون على نفسي، فبعملها على ال5 دقايق. لما بكون مستعجله بصراحه وعايزه حاجه اغسلها ضروري، بس بتكون خفيفه، يعني حاجه من هدوم جوزي مثلا او حاجه من حاجات ابني، فبعملها على 9، بس بتكون حاجات خفيفه، هدوم خفيفه، يعني مش هترزع في الغساله جامد. وبعد كده بظبط مستوى الميه، انا هظبطه زي ما كان على اعلى مستوى، وبعد كده هدوس ستارت تاني. هتبدا ان هي تغسل الدوره الكامله بتاعتها، وهتفصل وهطلع الهدوم انشرها وبس. انا كده وضحت لكم كل حاجه. لو حد محتاج حاجه فيها ممكن يسالي في الكومنتات، بس معلش ما حدش يزعل لو ما ردتش على طول، عشان معايا ابني الصغير 1.5 شهر، فملخبط لي الدنيا شويه.